إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد ومع هذه المعلومة الجديدة. كثير من الناس كيتسائلوا على هذا المعلومة ديال السعال أو الكحة ديال البهيم والخروف والخروفة وكل ما يعم المواشي. هاد الكحبة هذه خرجت على بزاف ديال الكسابة وباعوا البهيم ديالهم غير بنص ديال الثمن بسبب هاد الكحبة هذه. واخوان، اليوم جبت لكم واحد الدواء او معلومة على هاد الكحبة هذه، راه بالتجربة جربتها انا حاليا. واحد الخروف كان كيكحب ودرت هذه والنتيجة كانت صحيحة، وخروف مبقاش كيكحب وانا غادي نشارك معكم هاد المعلومة هذه اخوان. وما تنساوش تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كاع جديد عالم المواشي. وشكرا لكم وعلى بركة الله. إخوان، اللي عنده شي بهيمة أو خروف أو خروفة أو معزة أو أي حاجة كتكحب، هاد الدواء هذا غنقول ليه راه ممتاز ممتاز ممتاز، والجودة ديالو راه صحيحة. أولا كدير العسل الحر كتشربو للخروف. أولا هذه المحاولة الأولى. ما صدقتش هاد المحاولة هذه ديال العسل الحر، كديري الحلبة والبصلة الحمراء كطحنهم بجوج، كديرهم في قرعة ديال الماء وكدير معاهم الزيت العود وكتعطيهم ليه يشربهم. والمحاولة الثانية هي الحلبة والزيت العود. والثالثة والأخيرة هو اللبن حامض. هذه هي اللي جابت لي التمام. حنايا هاد الخروف هذا عطيناه ليه جابت لي التمام، اللبن حامض. غير اللبن حامض تعطيه للخروف ولا النعجة ولا راه كون اكيد غادي يكون بخير. تبعوا ليه واحد 3 ايام ولا 4 ايام، الكحبة مبقاش يشوفها نهائيا. هاد المعلومة اخوان راه صحيحة، وخذوها من عندي باش تجربوها نتوما للبهيم ديالكم. وعادي هادشي اللي عطيتكم دابا راه ما كيشكلش خطر للبهيم، واخا تعطيه ليه عادي مهمة اخوان. وبالخصوص اللبن حامض كيجيب الكحبة بالزربة بلا من الدوايات. حنا هاد الخروف هاد عيينا بالدوايات، عيينا من ندق لي في البرا، عيينا والو. اللبن حامض هو اخر هاد الكحبة هادي. واخوان، هذه ما كان في هذا الفيديو، هذه هي المعلومة ديال اليوم. واخوان، ما تنسوش دعمونا باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كاع جديد عالم المواشي. واخواني اللي يبغى شي حاجة او عنده شي سؤال يخلي لينا النمرة هي، وصيفطنا في الواتساب ولا يتصل بينا، وكل شيء بيد الله. والحمد لله على كل حال، والحمد لله على الشهادة. وشكرا لكم، تحياتي لكم، إلى اللقاء.